صباح الخير، كلشي بخير، هانيه الوقت الدراري، كلشي مزيان. نهار جديد الدراري، عدفنا النعاس صافي دغيا. اليوم ان شاء الله غادي نخرج، غادي نبدا الخدمة، ولكن باش تفهموا انا خدامي ديال راسي. نمشي الخوت نجيب شي بانيوات نغسلهم، عاد داكشي باش نخدم غادي تشوفوه من بعد. ونمشي نجيب السلعة حيت هادو باقي سادين. غادي نهز الموتور نمشي نجيب واحد الدويره، نشوف لا ما تعرف شي واحد يكون حل ولا باش نتقدى السلعة باش نخدم الاخويا. وغادي نشارك معكم الخدمة ديالي باش تشوفوا اش كاين. وشكرا لكم. اليوم شحال من واحد حل مع اليوم الاثنين، شحال من واحد تيبان لي هنايا حل خدام. داكشي علاش انا فيه شجعت بغيت نخرج حتى انايا نشوف اش كاين، حيت النعاس الخضع تيطيب بالجناب تيجري المال قبل هذا ما ينعس ناس ما خدامش الناس. هادشي اللي كاين الخوت. دابا غادي نخرج. ها هما الخوت الفليسات باش ما تقداش السلعة. نمشي نشوف اش كاين، نمشيو على الله، حنا نديرو اللي علينا والباقي على الله. ها هو الخوت الموتر المقاتل هذا نخرج المهمة الصعبة. شتي توا عيش معايا العذاب. حنا غاديين كاين شي سرجيل ديال 6 كيلو، سرجيل ديال 6 كيلو، 6 كيلو عادي ماتيشا. ها السرجيل ماتيشا، ما عندك سرجيل 6 كيلو السرجيل. انا الخوت جينا دابا دخلنا للدار، هادشي درت في هاديك الشمس ضراتني في القلقوله ديال راسي. مشيت شريت هاد الطون هذا زعما على حساب الخدمة، شتيه ملي قلبتوه ما عجبنيش، فيه ديك ماتيشه قهويه. غادي نخدم بالطون فيه ماتيشه حمراء زوينة، فيه ديك الزويته الجديدة تيبان داكشي يا سلام. ودابا خويا راني مريح بوحدي وتجمع عليا هاد الكارثة هادي ديال المهم. غادي نحاول نغسلها دغيا باش نطيب واحد الطويجين الخوت. خليكم معايا. دابا غادي نقلب فين نحط التليفون، شوف القضية كي دايرة الخوت. ها هما الخوت اللحيمات. دابا انا اش تندير؟ تنطيب طويجين ديالي يومين، حيت ما كنتش نطيب. دابا تنجبد الماكلة اللحم من الفريكو، الا جبت انت تجبد الميكات اللحم من الفريكو وتتعاد تقسمها على جوج ايام ثلجه، تعاد ترجعها تاني تذوب تاني، تعاد ترجعها تيخسر هذاك اللحم. يعني تيخصك الا جبتي ميكا من الفريكو طيبها كلها. دابا منين نغسل هاد اللعيبات هادو هما شتيهم اكامل ديال الماء، غادي نغسلو. وهاني مع خوت دابا نحيد هاد السطل. انا خوت دابا لقينا المسائل تامر خوت في هاد العواشر، ولكن شي باس ما كاين. اللحيمات درتهم دابا. هادو الخوت دابا درت ليه نص طيبة. المريخه. دابا هاد غادي نديرو في الطاجين، غادي ندير عليه بطيطه ولا ما نبقى كاع نديرو في الطاجين، نطيبو direct هنا في الكوكوت بدركه حيت عييت جاني الجوع. دابا نزيد عليه بطيطه وصافي. انا الخوت سير الخوت الحرارة، عرفتي ما عندي انا هاد البيت هذا، عندي هاد البيت هذا منو الشمس direct، شتي كاع الشمس ضربه فيه الشمس من هنا ومن هنايا، والله ما تقدر تقعد هنا بالله. شتيه غادي نشعل ال PC، عرفتي ال PC البارح خدام به حتى شعلت ليا واحد البوله هنا، ما عمرني شفتها انايا كاع هاد البوله هادي هنا فين تشعل هنا، هاي شتيها واحد التقيبه صغيرة هنا فين شعلت غير بالحرارة، وليت كاع طفيتها وخليتو حتى يبرد، انا شعلتو من البارح. كنت بنقلب زعما على واحد l'instru باش نكتب واحد track ديال الراب. الساعة الخوت لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا نشعلو نشوف اش كاين. ها هي الخوت شعلات تاني، شتيها والله ما عرفت السبب ديالها مناش، عمرها شعلات لي انا هاد البوله هادي. دابا la souris ما بقاتش خدامه، كنخدم غير بهاد اللعيبة هادي اللي الوسطى انايا، هادي هي باش نخدم. الخوت باقي شاعل حتى عييت معاه والو، ما عرفتش المشكل فين كاين. الخوت الله الا بتحمقني بالله هاد اللعبة هادي. دابا البوله كانت شاعله هنايا وما خليت ما درت معاه، دبست معاه، دخلت لل réglage ما خليت ما درت حتى صافي عطيت حماري وبقيت جالس درت هكا وهي طفى. شتا هي دابا هادي ما بقيتش تخلي سميتها تتحرك la souris، ولكن صراحة ما كنتش عارفها والله ما عارفها بالله. ها انتما دابا ملي درت ديك هكا وهي طفى راسها، والله الا حمقاتني الخوت وحق الله العظيم. وتا لهنا نهاية الفيديو الخوت. دابا يلاه بين عاد نطلق شي instru تصنت، عرفتي الله الا النهار كله انا مدابز معاه. والخوت لا عجبكم الفيديو ديروا لنا j'aime وشجعونا، وشكرا لكم.